Hey yo, welcome to Burger Land. تفضل يا غالي. اعطيني منيو كله. واخطر قرار ممكن تتخذه في حياتك انك تطلب منيو كامل من برجر لاب. طبعا نفتتحوا العشاء متاع اليوم باول صنف، برجر spicy. البرجر spicy خطيرة، لها عشاق معينين، ولكن نصيحة، اللي بيطلبها يطلب معاها سيارة مطافي. يا بي يا بي يا بي، التدخينة متاع اللحمة والصوص واعرة. الآن نجربوا البرجر الكلاسيكية مع بعض. الكلاسيكية مش لازم نتكلم عليها، غنية على التعريف. الباين حاجة منظمة، الله يبارك. اللحمة بروحها يا ولاد، اللحمة اللحمة اللحمة. وننتقلوا لمعشوقة الجماهير، برجر ماشروم، وتفرجوا لي على المنظر الممتع، مش متاع ليل بكل. الصنف الجاي من برجر لاب اللي هو برجر cheese. للأمانة نوع الجبنة اللي فيها غريب. الدجاج ديما نجيب لكم في حاجات جنينة. برجر crispy، أنا ما نحبش الدجاج لكن عجبتني. وأخيرا أصناف التورتيلا. صنف تورتيلا اللحم ما فيش كيف نشكره، نبي نعطي عليه شعر. لا. الصنف الأخير تورتيلا دجاج. مطاعم البرجر اللي في طرابلس سامحوني، لأن بجديات البرجر لاب رفعت لهم القبعة. تحياتي.